احنا بسم الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، جيتكم بكوكيز المذهب او غريبة، شكلها جميل. يلا بسم الله على بركة الله، نتوكلوا على الله تعالى. تنديروا بيضة هاي كما تشاهدون، هي تنديروا مع كاس ديال السنيده، كاس السنيده، كاس السنيده، وزيد مع قريصه ديال الملحة. تنخلطو داكشي مزيان ديال البيض مع داك الفاني، واحد نص معلقه صغيرة ديال هاد الفاني. ايه صافي. تنديرو داك نص كاس ديال الزيت، هي، وتانا نقلبو عليه نص كاس الاخر ديال الزبدة مذوبه، هي. ها نتوما قريصه ديال الملحة، هي. حسب الذوق ديال السنيده، شوف مازال تتخلط مزيان داكشي. السنيده كاين اللي تيدير كاس على حسب الحلاوة، كاين اللي تيدير نص كاس. انا شنو درت، بغيتي تجي حلوة زيد زيد السكر. تخدميها مزيان وتتلوح ليها جوج ساشيات ديال الكاكاو، نتوما من نوع جيد يعني. من نوع جيد اسيدي. يعني تلوحو دوك الشاسيات ديال الكاكاو من النوع الجيد. نخلطو مزيان داك الكاكاو مع داك العناصر اللي هما درنا، نخلطو مزيان. هيا مزيان، خدمو مزيان باش نلوحو عليه الطحين يكون تخلط هذاك. غنوليو نخلطو غير الطحين، كل ما خلطتيه مزيان يعطي داك الخيط ويعطي الليونه ويعطي داك ما. برافو عليك، تيبقى داكشي مزيان. يلا دابا خليه تما، خليه كاس ديال الطحين نخلطو هكذا. خلط تنبداو تنديرو الخماره وتنزيدو الطحين دفعات. هيا. يلا اخوتي، هكا تنمشيو معاها. يلا احنا بدينا، احنا بدينا باش هانتوما كما تشاهدون غريبة على حسب الذوق ديال الذرة في يدك، تتشوف باش تجي متساوية، هي ما تجيش كبيرة، ما تجيش على حسب باش هي راه تتطلق وتتشقق وتتفرع، تتولي عرفتي الشكل ديالها هادي، عارفين. يلا اخوتي تنمشيو هكا دقه دقه وتتمشي معاها بهاد الطريقة حتى تتسالي الخدمة ديالك. وانتوما تنمشيو هكا تنصايبو في داك الحلوة ديالنا، تنمشيو مع هكذا هادشي اللي كاين اخوتي. اييه تقادي الطبيصل ديالك تيمشي عامر كله. اييه دابا سالينا الامور ديالنا، تنوليو بدينا دابا لا تنخدمو معاهم هكا، هكا كلهم تنمشيو معاهم بهاد الشوكولا باش يعطي واحد الليونه. وتنمشيو معاهم هكذا. هانتوما كما تشاهدون. تنديرو داك بيبي شوكولا، دوك الكوكيزات اللي بقاو عاوتاني باش يجيو عاوتاني الشكل ديالهم. دابا نوريكم الشكل النهائي كيفاش يجي. المهم وحده درنا لهم الشكلاط باش يجيو، وهادو درنا لهم عاوتاني. هانتوما تتشوفوا كما تشاهدون خوتي وخواتاتي، هذا اللي كاين، هذا اللي كاين. هانتوما كما تشاهدون، هانتوما كما تشاهدون، هاهما دابا كيجيو شكلا. دابا نديرهم اسيدي في الفران، الحرارة مهيلة، تيكون شعل مزيان، وفي تنولو نردوه نقصولو باش يجي الشي اللي كاين. هانتوما السلام عليكم، هانتوما خوتي، هذا هو الشكل النهائي ديال كوكيز ولا غريبة ولا، المهم هذا هو الشكل النهائي ديالها. راه حلوة ديال 10 دقائق، 8 دقائق، 10 دقائق، وتتجي شي حاجة مزيانه، وتجي زوينة لا في الماكلة ولا بحال اللي تتاكل شي حاجة فيها القهوة، فيها شي حاجة تجي مزيونه. تهلاو، غير ب les likes وب j'aime وشي partage، والله شي اللي كاين. والسلام عليكم اخوتي. هانتوما اخوتي هنا هيا شوف تبارك الرحمن. ها هي كي تتجي ديك حاجة فتية ومزيانة كاع.